حبيبي come to يعقوب منصور. جول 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 جول! بطلت التعليق، بطلت التعليق، بطلت التعليق! مش ممكن ماذا يحدث! اخوان، السلام عليكم. راه قريب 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 بزاف يتحل هاد le mall Carrousel، فيه بزاف ديال الماركات عالميين. يلا نديكم دابا وحصريا غتلقاو عندي غير انا بوحدي انهم تيعلقوا السمية ديال المول. انتم كما كتشوفوا الاخوان، اما تيركبوا لكم السمية le mall Carrousel، لهي قريب الافتتاح ديال Fitness Park. الناس اللي باغيين يترينيو، كاين بزاف ديال les marques وحدين اخرين غادي يتحلوا حتى همايا. المهم انا غادي نذكرهم دابا في هذا الفيديو الجاي ولا في اللقطة الجايه، ولكن راه شي حاجة خياليه. يعقوب منصور غادي وكيديفلوبا ومازال كيديفلوبا، وان شاء الله قريب غادي نهضروا لكم على جميع المشاريع وداك الشيء كاع اللي تبدل واللي غيكون مازال ان شاء الله من القدام. من اهم المشاريع اللي عرفتها مدينة الرباط وبالضبط حي يعقوب بن منصور وهو بناء هذا المول الكبير ما شاء الله. الموقع ديالو كاين في la côte، قرب من دار الناجي، restaurant اللي هو معروف. ها هو ال localisation ديالو. كاينين ماركات عالمية اللي غتكون في هذا المول، بحال la salle sport Fitness Park، Planet Sport، King Jouet، الفا 55، Miniso، Springfield، وغيكون فيه حتى كارفور، سينما واوتيل 5 étoiles.